السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، بارك الله فيكم، صباح الخير عليكم، أصبحنا وأصبح الملك لله. عاود ولينا وين؟ طريق تاع المسلمين، لكن ما وريناش يدينا خاوين، ما وليتوش نتوما ويديكم خاوين، لأن نتوما اللي عاونتوا، أنا ماشي، أنا ما درت والو، أنا فقط حطيت ال link. يعني عمري ولا تخيلت أنه العلاقة اللي بيني وبينكم راح تكون réelle كيما هكا وحقيقية. دائما كنت شوف أكبر شك يجيني دائما هو أنه est-ce que أنا وياكم يعني كاين علاقة بيناتنا ولا ما كاش، ولا هي مجرد إعجابات، مجرد لايكات، مجرد كومونتات. يعني حطوا روحكم في بلاصتي، يعني تبقى تشك. لكن بينتوا لي بلي أن العلاقة اللي بيناتنا فعلا فعلا علاقة réelle وحقيقية. بارك الله فيكم. راح نديروا، راني بزاف عجلان، راح نخرجوا الأموال وفي الأخير راح نقول لكم شحال لمينا. باب الخير مازال راه مفتوح في هذه الليالي المباركة، واللي ينجم يزيد يعاون يعاون، واللي ما راش فاهم يروح يشوف ال vlog اللي فات يفهم. يعني غير باش تعرفوا المبلغ اللي لميناه هنا المحتاجين تاع المسلمين هنايا، راح مقسوم للنصف. النصف الاول راح نخرجه الان، والنصف الثاني راه pending، يعني كي يدخلني لل account تاعي نحولها لهم. وصلنا لل ATM. يعني الحاجة اللي عجبتني بزاف اللي عاون مبلغ كبير بارك الله فيه، واللي عجبتني بزاف انه بزاف ناس عاونت المبلغ صغير، يعني دولار دولارين، وهذاك اللي دار الفارق. يعني وهذا هو الهدف، انه فقط انه نحسوا اخواننا المسلمين هنا في كل بقاع العالم. ال link تاع ال PayPal تاعي مازال راح نحطها لكم، ارسلوا لي الاموال وانا نحولها لهم، واللي راه باغي يحولها لهم direct للبنكه تاعهم راح نحط لكم ثاني التفاصيل تاعهم. شحال لايمنا في ظرف يومين. علاش خليت لكم المبلغ التالي؟ ماشي suspense، هي داخله في ال suspense، لكن باش تتفرجوا الفيديو كامل وتتفرجوا به بالاعلانات، لانه انتم راح تعاونوني في جمع 150 وجبة الثانية. يعني بما ان وصلنا 300,000، وانا من العادة ما نحتفلش بهذه الارقام يعني، لكن انتم حسستوني باللي صح كاين علاقة بيناتنا réelle حقيقية. قلت واش نديروا؟ صحابي هما اللي عطاوني فكرة انه علاش ما نقسموش في هذا رمضان 300 وجبة بمناسبة 300,000 مشترك، فقلنا يلا. وصلنا إلى المطعم. How are you? Good? Thank you. You're welcome. Bye bye. رحنا تفاهمنا مع مطعم اللي فتح لنا الأبواب تاعه. قدرنا نعاونوا ب 150 وجبة فقط. كيفاش راح نزيدوا 150 وجبة ثانية؟ انتم اللي راكم تزيدوها، انتم اللي راح تزيدوها لي. كيفاش؟ من بيتك راح تنجم تساعدني انه فقط تتفرج الفيديو كاملا وتتفرجه بالاعلانات، تفرجه شحال من مرة وتخليه، روحي طيبيه ولا روح دير كاش حاجة، اقرا قران ولا، وخليه يشعل. وهذوك الاموال اللي راح نجمعهم من الفيديو راح نكملوا بهم هذه 150 وجبة تاعنا، فيها كنكونوا تشاركنا في الخير. جزاكم الله خيرا. إن شاء الله we gonna treat the Muslimin one day before Eid. ما نقص مال من صدقة، كونك متأكد أن هذا المال اللي صدقت فيه راح يتضاعف لك أكثر وأكثر. نستغلوا هذا الشهر المبارك وهذه الأيام المباركة، واللي مازال ما تبرعش ولا باغي يتبرع راح نحط ال link تحته، اتبرعوا بالشيء اللي تقدر عليه. دولار واحد والله يدير فارق، تخيلوا دولار في 1000 ولا راح يدير فارق، راح يوكل أمة. افتح بيبان الخير. أطفال، حوامل، رجال، نساء يعيشون الفقر وبدخل يومي أقل من 5 دولارات. همهم الوحيد هو تأمين قوت يومهم. يتدافعون ويصطفون من أجل وجبة غداء. تخيل معي أمك في مكانهم، أبوك في مكانهم، أخوك، أختك. صعب. فعلا لو كان الفقر رجلا لقتلته. من أخطر مشكلات العالم هو الفقر. هم بحاجة ماسة إلينا، فلا نبخل عليهم بالدعاء أو الصدقة إن استطعنا. سلام. يعني بزاف ناس سقسوني قالوا لي جواد est-ce que المساجد حلوا هنا. المساجد يعني مازال ما يحلوا، راهم حالين المسجد غير من أجل الإفطار فقط. يعني أذن 38 37 يعني هذا المؤذن ما شاء الله. الله أكبر الله. صلوا في بيوتكم، صلوا في بيوتكم، صلوا في بيوتكم. يعني ما شاء الله صوتها شباب، كي نقول لها تعرف تجود يقول لي القليل القليل. جودنا عندنا واحد الصوت ما شاء الله، انتم قولوا لي لا الصوت تاعه مليح ولا لا. يعني عندهم هذيك الصعوبة في النطق تاع الكلمات تاع اللغة العربية، لأن ماشي هذا اللغة تاعهم الأصلية، لكن راح نشوف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. من الحاجات اللي نبغي نشاركها معكم اثناء السفر تاعي هما اني نحكي لكم قصص تاع الناس. يعني نحب نوريكم قصص تاع الناس. كما هذاك نحكي معاه قال لي كنت ساكن في جزيرة واحدة اخرى اندونيسيه، وجا هنايا لجزيرة بالي وعنده 4 سنين، وهنا هنايا شراه يدير هنا في بالي، يعني يخدم في هذا المسجد ويسكن في المسجد يعني الداخل. يعني شوفوا البساطة اللي عايش فيها. يعني هذا هو المطبخ تاعه، حاط هنا صوالح. هذا البيت تاع شيء ما شاء الله. شوفوا البيت تاعه صغير بزاف. Nasi jinggo. Yeah, I know. Same nasi jinggo. Nasi jinggo. Origin nasi jinggo is little. Little. شوفوا هادو جلوف تاع البنان. شغل nasi jinggo هذا عندهم كي كاسكروط دائما يبيعوه برا. شغل كي تجي فايت تدي هكا وتروح، شغل تشري كارانتيكا ولا تشري معقود ولا تشري nasi jinggo. You have inside animal? No. دجاج؟ Alarm. انا حسيت ديك راه عندك ولا؟ Fresh. دجاج كثير. تذكرة. Every time. But this alarm, it should be in the morning. Yes. Not now. If we get up in the morning. Yeah. Like that. Like that? Yes. At 2 o'clock, get up. You get up at 2 For pray and azan first azan. الأذان الأول صديقك الأذان الثاني. Yes. Oh. Every 5 minutes. Every 5 minutes, yeah. Actually, what to stop? 5 دقائق. يعني واحدة من الطرق اللي يساعدوا بها المسلمين الفقراء هنا هو دايرين في المسجد تاعهم، فقط في المسجد دايرين هذه الآلة. واش دير هذه الآلة؟ هما عندهم كارطة تتبرع بالمال، ولا تكون عندك هذيك الكارطة تحطها هنايا، فبمجرد انك تحطها الروز يخرج منه، يعني ال rice يخرج منه ويقسموه على الفقراء هنا تاع المسلمين. الله خيرا على حسن تعاونكم واهتمامكم على سكان مسلمين جبالي. ونحن سكننا هنا يعني منذ زمان. ولدت هنا أنت؟ أيوة، أنا ما شاء الله. ولدت هنا في بالي. أول كان اسمه كامبون عرب، معروف بكامبون عرب في بالي. والحمد لله، نشكر الله ونحمده، ثبتنا على الإسلام. وأما سكان في بالي 85% هندوس. هندوس. والباقي في مسلم، في كريستان، في بوذا، يعني مسلم تقريبا 10%. هل في صعوبة أنه لما تكون أقلية مسلمة في بلد يعني هنا غالب الهندوس، هل كاين مشاكل بينكم وبين؟ أول كان في، الآن. الأول كان في، لكن صعب علينا أن نبني المساجد صعب في دنباسر، صعب كأنه غير ممكن. مش ممكن في دنباسر، مش ممكن. رانا خارجين، جمال الدين تعرفنا عليه، ناس ملح بزاف، المؤذن تاع هذا الجامع جمال الدين. Thank you, thank you. Yeah, for sure. Bye bye, thank you. على بالي راكم تقارعوا يعني المبلغ تاع التبرعات. راح نروح للبيت ندير لكم مونتاج خفيف ظريف ترعد يا مولاي ونقول لكم شحال لمينا. فيلا نروحوا للبيت. وصلنا الى البيت. الاكل المجان. وصلنا للبيت والحمد لله، كملت المونتاج. راهي الساعة راهي 3، يعني 3 pile تاع الصباح كملت المونتاج. راح نديرها دروك وراح عندكم يعني 9 ولا هكا 9، سما غادي نطلق على 4 تكون عندكم 9 ولا 10. غير بغيت نقول لكم بلي هادو التبرعات اللي جمعناهم واللي ان شاء الله نزيدو نجمعو اكثر واكثر، ماشي فقط لرمضان، يعني راح يروحوا المسلمين طيلة العام. فالحمد لله بفضل الله وبفضلكم جمعنا قرابة يعني أكثر من 12 مليون جزائرية الحمد لله. وما مازال تبرعات راهي تدخلني في الهاتف. فكملوا كما راكم، بارك الله فيكم والله يجعلها في ميزان حسناتكم وشكرا. وما تنساش تخلي هذا الفيديو يرولي يا مولاي، ممكن نجبدو كاش اموال من الفيديو هذا اليوتيوب ونخصوهم للتحدي اللي درناه تاع 300 وجبة بمناسبة 300 ألف مشترك. بارك الله فيكم، ما نطولش عليكم، سلام. في الأخير شكرا على وقتك اللي عطيته لي في مشاهدة هذا الفيديو. ما تنساش تدعمني على وسائل التواصل الاجتماعي، صفحة الفيسبوك والانستغرام. سلام.